يا جماعة هي أول رزمة بالعملة الجديدة عم نقصها ببداية 2026 أنا ونايا. اليوم أول يوم لتبديل العملة بالبنك وشركات الصرافة والتحويل. شايفين هي أول رزمة، بجنن، أول رزمة مبدلها، وأنا حبيت نختار رزمة القطعة ال500، يعني اللي بتعادل قديش بتعادل؟ بتعادل 500، بتعادل 50,000 سابقا، كل 50,000 بتعادل قطعة وحدة. شايفين؟ هي كلها 50 مليون. ما ان شاء الله كل متابعينا الله يبعث لكم هيك رزم مثل هدول. شايفين؟ حبينا نبلش سنة 2026 مثل مو شايفين، مع أول يوم لتبديل العملة. طبعا تبديل العملة حيكون من دون عمولة بالمكاتب والمصارف المعتمد عليها من المصرف المركزي. تمام؟ هي أول رزمة، شوفوا نسحب وحدة. أوه. شايفين يا جماعة؟ كثير حلو، كثير حلوة يا جماعة. صدقا يا جماعة شكلها بشكل مباشر بتحسوها أحلى بكثير من الوقت مثلا بتشوفوها على الصور، كثير صورها حلوة، كثير ألوانها حلوة.